السلام عليكم اخواتي. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم كيفاش تخدموا دورة العنق في الراندا في قميص نص طوق بواحد الطريقة جديدة اللي ما عمرني ما خدمتها معكم. كنتمنى تكملوا الفيديو لان فيه استفاده كبيرة. بسم الله على بركة الله. بالنسبة في السابق كنا كنخدموا غاديين في دوره العنق، كنكملوا الفتحة وكندوروا في هذا الاتجاه وكنكملوا. دابا غنمشيو نكملوا في الاتجاه ديال الخدمة ديالنا. اذا غادي نكملوا الزواقه، ما غاديش نبقاو نضربوا في الثوب نهائيا. غادي نخدم انا هاد الخدمة هادي، غادي نوريكم غير الطريقة ديال الزواقه، ما غاديش نوريها لكم لان سبق ودرتها معكم. بالنسبة اللي كيزور القناة اول مرة، او بالنسبة للبنات يعني اللي يلاه بادين في التعلم، راه كاينه في القناة، يرجعوا ليها. دابا باش ما يجيش الفيديو طويل ما غاديش نعلمكم الطريقة ديال كيفاش دايرة هاد الزواقه، mais غادي نوريكم كيفاش غادي تدوروا الدورة ديال العنق بهاد الطريقة جديدة اللي ما عمرني ما خدمتها معكم. كنسبق وريتكم شي جوج طرق او ثلاثة، دابا غنزيدكم هاد الطريقة هادي باش تستافدوا اكثر. بالنسبة للناس اللي كتغلبهم الزواقه ان يجي اليمين واليسار ملي كيتسد القميص كتجي الزواقه اما كاملة اما كتجي على هذا الشكل اللي درت هنا، لان هنا في هاد الخدمة هادي. اذا هنا البنات هانتوما كتشوفوا ما غاديش نبقى نضرب في الثوب، غادي نرجع كنبقى نضرب غير في الخوا، كنخدم في الخوا. اذا هاد الزواقه هادي، هاد القميص كما شفتوا في بداية ديال الفيديو، درت قميص نص طوق مجموع من الوسط بال gourmette، يعني خدمت كل جهة بوحدها، جهة اليمين بوحدها، جهة اليسار بوحدها. القصيبات اللي في اليمين غاديين في اتجاه، اللي في اليسار غاديين في الاتجاه المعاكس، باش ملي سدينا القميص ولات عندنا على شكل V. اذا نفس الشيء خاصو يكون عندنا في القميص، يعني في دوره العنق. اذا انا خدمت هنا شوية عاد رجعت باش ما يكونش الفيديو طويل. اذا في هاد دوره العنق في الطرق السابقة اللي كنت خدمت معكم كنا كنبداو من واحد الجهة وكنبقاو غاديين دايرين بالخدمة، دايرين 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 حتى كتنتهي لينا في الجهة المقابلة. اللي كنا كنحرصوا عليه هو ان الزواقه اللي سالينا بها خاصها تكون هي اللي كنا بدينا بها. دابا كاين العكس، دابا عندنا هاد الزواقه اللي على شكل في، يعني دابا الا بدينا بهاد الطريقة بقينا غاديين وكندورو غتجينا الزواقه غادا في نفس الاتجاه، وحنا بغيناها تكون في اتجاهات مختلفة. كما داك هاد النص ديال هاد الخدمة اللي خدمت معكم في هاد الجهة يكون غادي في نفس الاتجاه، الجهة الاخرى حتى هي في نفس الاتجاه، باش ملي كيتسد القميص هكا، ملي كنسدو داك في الطوق الفوق في العنق، ملي كيتسد القميص كتولي تبان لينا الزواقه كاملة، ما غتبانش لينا لا ناقصه ولا مقلوبة ولا حتى شي حاجة. اذا هاد الطريقة كيفاش تخدمتها، ولاول مرة خدمتها، وكنظن انا ما كنشوفهاش، يعني ما كيديروهاش، ما كايناش في اليوتيوب، انا كنظن انا ما كايناش، الله اعلم. غادي نوريها لكم في واحد الفيديو شورت ملي غادي نستعرض لكم القميص كامل، ملي غيكمل ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش درت باش جاتني هاد الزواقه هادي على شكل في كاملة، يعني غادا من التحت، يعني مني بديت نسطوق حتى كملت حتى لدوره العنق. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. اذا هنا راه غادي غير كنكمل الزواقه، غادا خدامه وانا تابعه الزواقه ديالي، خصها تكمل، ما خصهاش تجي ناقصه. غادي نبقى طالعه حتى نكمل. انا بديت بسته الغراز في هاد الجهة دي، يعني في المنتصف ديال القميص، 6 الغراز في الجهة الاخرى، ودرت حتى 6 الغراز في دوره العنق باش كتجيني الزواقه كاملة بحال بحال قد قد، يعني ما كتجيش جهة كبر من جهة. كنتمنى انكم تشوفوا الفيديو حتى الاخير، راه غادي تستافدوا منه. اذا كنخدم ونحسب. هنا كملت 6 ديال الغرز ديالي، الزواقه ديالي هي كملات. اذا دابا غادي نبدا دوره العنق، غادي نخلي هذا الخيط وغادي نكمل معكم. اذا نتوما كتشوفوا البنات، دابا غادي ندور باش غادي نكمل الخدمة. قبل ما ندور غادي نوريكم باننا كملنا الزواقه، غادا معنا الزواقه مقاده. اذا هنا هانتوما كتشوفوا هنا عندي 6 ديال العوينات، هنا 6 العوينات غاديين في نفس الاتجاه. اذا دابا غادي نكمل الخدمة هنا. دابا عاد غندور مع دوره العنق، كنخلي هذاك الخيط صافي حتى كنخدم به، خدم به الطرياس ولا هذا، وغادي نمشي مع هذا الاتجاه. دابا عاد غادي نخدم دوره العنق ديالي باش غتجي مقاده. غنبدا نشد هنايا وندور حتى نوصل. وهاد الجهة راه ماشي بحال الجهة الاخرى، غادي تشوفوني كي غندير لها ان شاء الله باش غتجي مقاده. كملوا الفيديو حتى الاخير البنات، راه غادي تستافدوا منه، كنتمنى انكم تكملوه حتى الاخير. هنا دائما كنقول لكم ملي كتكون عندكم الراندا الفنيته كنشدو في دوك العوينات باش ما كتخسرش لينا الراندا، ما كيخسرش لينا الثوب، ما نديروش في الثوب. اذا غادي نجي هنايا غادي نبدا كانني غنبدا من جديد، ولكن راني غادي نكمل الزواقه ديالي. اذا اول غرزه غتجي هنا، راه ما كيبانش البنات نهائيا بان راه الخدمة كانت غاده في الطول ودابا غتمشي في العرض، ما كتبداش نهائيا. الا عرفتوا كيفاش تخدموا راه ما كتبانش وكتجيكم ساهله وكتجيكم مزيانه. اذا هنا غادي نبدا الخدمة ديالي. في السابق كنت كنبدا العوينات من التحت وكنبقى غاده طالعه، دابا غادي ندير العكس باش كنحافظ على الزواقه تمشي ليا في نفس الاتجاه. دابا غنبدا نطلع حتى الفوق، غادي نفتح العوينة. عندنا 6 الغرزات، ضربنا 2، هذه هي الثالثة، غادي نضربوا الرابعة، ها هي الخامسة ما كنضربوهاش كنضربوا السادسة. اذا هذه هي اول عوينه. دابا غادي نبداو نفتحوا العوينات بالمقلوب بالجهة المقابلة، يعني كنا كنبداو كنفتحوا العوينات من التحت، دابا غنبداو نفتحوا العوينات من الفوق باش غنبداو هابطين بالزواقه باش غتمشي لينا في نفس الاتجاه. اذا البنات في اي خدمة في الراندر خصكم تخدموا الذكاء ديالكم باش كتجيكم بياسه نقية وكتجيكم الزواقه مقاده. دابا نتوما غيبان بحال انا غاده ودرت بها بلا ما تغير، بلا ما يبان لكم لا زيادة ديال الخيط بلا حتى شي حاجة. يعني هاد الطريقة ساهله كتجي زوينة، كتجي خدمة نقية بالنسبة للخدمة اللي كيكون ما غتجيكمش الزواقه، ما غاديش تعرفوا كيفاش ديروا ليها، فكتخدموا هاد الخدمة. البنات اللي كيزوروا القناة اول مرة رجعوا الفيديوهات السابقة، دوره العنق في الراندا راه دايرة بزاف ديال، يعني بزاف اشكال، يعني شحال من شكل دايرة فيه، واش شي 3 يمكن، هذا هو الرابع، هذا هو الشكل الرابع. وكتختاروا نتوما اللي كتجيكم مزيانه، mais راه ماشي كتختاروا اللي كتجيكم مزيانه، الزواقه اللي كتحكم عليكم، يعني الزواقه اللي كتكونوا خدامين فيها هي اللي كتحكم عليكم كيفاش غديروا الخدمة. اذا هي غادي توضح، غادي تبدا توضح لكم ان شاء الله. هانتوما هنا هابطة، هنا ثاني انا جاية هابطة مع الخدمة، وكتخدموا وكتحسبوا البنات باش ما تمشي لكم حتى عوينه، باش ما تصغرش لكم الخدمة اولا تكبر لكم، يعني كتبقاو غاديين التقدة ديال الخدمة. هاد الخدمة ديال دوره العنق البنات راه نفسها اللي كنكونوا دايرين في الكمام، كنكونوا كنخدموا في الخوا، نضربوا في الثوب ومن الفوق ما كنضربوا حتى في شي حاجة. كنتمنى ان الدرس يعجبكم، تكونوا استفدتوا منه، طبقوه ان شاء الله. غدا وكنحسب، الا كان شي تساؤلات خليهم ليا في التعليقات ان شاء الله، راني كنجاوب في التعليق، وان شاء الله شي مرة غادي نجمع كاع الاسئلة اللي كيكونوا في التعاليق غادي نجاوب عليهم في الفيديو. وانتظروا فيديو شورت كما سبق وقلت لكم، راه غادي نشرح لكم كيفاش غتجي الجهة المقابلة، كي غنديروا لها الجهة المقابلة باش غتجي القصيبات غاديين في اتجاه تاع ديك الجهة، لان سبق وقلت لكم راه اليمين تخدم قصيبات غادي جهة اليسار والعكس في الجهة الاخرى، باش ملي سديناهم وجمعناهم ال gourmette جات على شكل V. اذا حتى الفوق حتى هو، يعني في الفوق ديال القميص دوك الفتيحات ملي كيتسد القميص خاص تجي على شكل V، دوره العنق حتى هي تجي على شكل V باش كتجي خدمة نقية وخدمه متقونه. انا قربت نكمل هنايا، كنظن ان الصورة بدات كتوضح. كنتمنى ديروا لي اللايكات البنات، لان هاد اللايكات كيساعدوا باش الفيديو كيطلع يستافدوا منه عدد كبير ديال الناس. ما فيها باس انكم اللي شاف الفيديو يدير واحد like باش يستافدوا الناس الاخرين. اذا هنا بقات لي غير غرزه وحده، هانتوما كتشوفوا البنات هنا ها هي غادي في نفس الاتجاه. الزواقه هنا غادا في نفس الاتجاه وكامله في نفس الاتجاه. هنا البنات هذا هو القميص ملي كمل، هانتوما كتشوفوا جاي على شكل في دوك القصيبات اليمين مع اليسار، هنا حتى الفوق واخا كاينه الفتحة. ها هو ملي كنسدو القميص خاصو يجي على شكل V، ها هو. اذا هاد الطريقة كيفاش غيجي بحال ما هكا على شكل V الفوق، غادي نوريها لكم في فيديو شورت ان شاء الله، انتظروه باش تستافدوا وراه غادي يعجبكم.